نورمالمون اون دروات كلنا كنعرفوا ان لا دروات شنو هي اللي كتكتب على الشكل ديال ax بلس b اولا ممكن نكتبوها هادو غير تسميات mx بلس b. داكوغ. اشنا هي لا دروات؟ هي واحد العلاقه، سي اون ريلاسيون اونتر جوج ديال لي فاريابل، لا فاريابل x و لا فاريابل y. داكوغ. وهاد لا دروات هادي فاش كنبغيو نمشيو نرسموها، سي كنرسمو بحال كنرسمو هذيك العلاقه، يعني كنرسمو هاد لا ريلاسيون اللي ما بين هاد لي دو فاريابل. يعني كتشد x كتعطيه واحد القيمه x مثلا الا عطيناه كتعطيه واحد القيمه مثلا واحد، هاد m مع p كنكونوا ديجا حسبناهم تنعرفوا لي ميثود باش كنحسبوهم. دونك كتلقى الا عطيتي x واحد القيمه كتلقى y مثلا عنده واحد القيمه، وهانت لقيتي لو بروميير بوين اللي تينتمي لهاد لا دروات، تعطي x واحد القيمه عاوتاني وغادي تلقى y اللي مرافق ليها، وكترسم لا دروات ديالك في لو بلان. داكوغ. دونك شنو هي لا دروات؟ هي واحد العلاقه اللي كتربط ليا y مع x بجوجهم مجاهيل. كل ما واحد من المجهول ديال واحد في المجاهيل عطيتيه واحد القيمه كتلقى كتلقى المجهول الثاني. داكوغ. دونك يعني فاش نبغيو نهضروا ولا نعطيك مثلا ليكواسيون ديال واحد لا دروات y مثلا كتساوي 2x بلس 3. داكوغ. دونك 2x بلس 3. دونك فاش نعطيك اون ايكواسيون بحال هكا ولا اون دروات بحال هكا، نورمالمون الا قلت لك دير ليها لا كونستركسيون في لو بلان، حيت ضروري هاد لا بارتي مهمه بزاف غادي نحتاجوها حتى في لي فونكسيون، يعني حتى في الدرس اللي جاي من بعد. دونك الا قلت لك دير ليا عطيني اولا دير ليا لا كونستركسيون ديال هاد لا دروات، شنو كدير؟ كتمشي كدير واحد الطابلو كنسميوه لو طابلو دي فالور. داكوغ. شنو هو لو طابلو دي فالور؟ لو طابلو دي فالور دونك سي هو تندير لو طابلو دي فالور، يعني كنعطي ل x واحد القيمه. داكوغ. وكنلقى y. هاد الطابلو دي فالور تينفعني في لا كونستركسيون ديال لا دروات. انا بغيت نرسم هاد لا دروات، غادي ناخد كنحتاجو قلنا شاك دروات كنبغي نرسموها كنحتاجو دو بوين، يعني غادي نشد لو بروميير بوين نسميه مثلا لو بوين A و ان دوزيام بوين نسميه B. داكوغ. دونك الا بغيت نرسم هاد لا دروات خصني نمشي فقط نمثل في المعلم هاد A مع B. مي هاد A مع B واش كنعرف لي كوردوني ديالهم؟ بيان سور ما كنعرفش لي كوردوني. دونك انا خصني نلقاهم. باش نلقى لي كوردوني ديالهم غادي نعطي ل x قيمه انا كنختارها، انا كنعطي ل x القيمه اللي بغيت. نقدر نعطي مثلا ل x نعطيه ناقص 1. داكوغ. الا عطيت ل x في المعادله ديالي هنايا ناقص 1، دونك خدام انا بهاد المعادله ديال يعني ليكواسيون ديال لا دروات. الا عطينا ل x ناقص 1 شحال غادي نلقاو في y؟ شحال نلقاو محمد؟ واحد. دونك غادي داكوغ تري بيان. دونك غادي نلقاو 1. دونك الا عطينا ل x، الا عطيناه ناقص 1 مضروبه في 2 كتساوي ليا y هنايا بلس 3. دونك 3 ناقص 2 هي 1. انا لقيت لو بروميير بوين وكنمشي نرسمو في المعلم. داكوغ. دونك غادي نمشي نرسم لو بروميير بوين، نمشي نرسمو في المعلم. هاد لو بروميير بوين الاحداثيات لي كوردوني ديالو عنده في x عنده موان 1 وعنده في y عنده 1. داكوغ. انا رسمت انا هنايا شنو رسمت لو بوين A. يعني بلا ميم فاصون غادي نمشي نقلب على لو بوين B. دونك لو بوين B مثلا غادي نعطي ل x 0. الا عطيت ل x 0 غادي تعطيني 2 فوا 0 بلس 3، يعني y غادي يساوي ليا 3. داكوغ. دونك 0 3 باش نمثلها فين هو x كيساوي 0 هو هاد لو بوين او عنده x كيساوي 0 و 3 غادي نحسب 1 2 3. داكوغ. دونك هذا هنايا هو لو بوين B. هذا هو لو بوين B. الاحداثيات ديالو قلنا هما 0 3. داكوغ. وكنجي كنرسم لا دروات ديالي. انا درت لا كونستركسيون.
دونك هذه هي لا دغوات مثلا سميتها لا دغوات دلتا ولا شي حاجه بحال هكا، وانا رسمت لا دغوات دلتا. دونك اشاك فوا نبغي نرسم شي دغوات في البلون خصني دو بوين، وباش نعطي هذوك لي دو بوين تندير سكون ابل لو يعني لا تابل دي فالور. داكوغ الشباب حتى لهنا مفهوم؟ دونك الا كنا حتى لهنايا مزيان. معرفتش شكون اللي صيفط ليا شي ما بغاش الاستاذ يتاكتيفي ليا الميكرو. اشرف الفارسي. غادي نديرو هكا السي اشرف. دونك غادي نشوفو دابا لي سيستيم. شنو هما لي سيستيم؟ هي سيت اون relation entre deux droites. D'accord, les systèmes, c'est une relation entre deux droites. C'est-à-dire quoi? فاش كنهضر على ان سيستيم سي كنعطي نورمالمون تنعطي جوج ديال لي دغوات وخصني نلقى بيناتهم واحد لا غولاسيون. باغ اكزومبل كنعطيو لو سيستيم مثلا ax بلس by كتساوي لي واحد العدد سي دونك a بريم x بلس b بريم y تتساوي لي واحد العدد سي بريم. دونك كنعرفو ان باش نسميو هذا ان سيستيم خص يكونوا عندي جوج ديال لي فاريابل متغيره، يعني عدد اللي كتغير اللي هما b اللي هما باردون x و y. دونك x و y كيتغيروا في لي دو ايكواسيون، دونك في لي دو ايكواسيون ديال لي دو دروات. En fait هادو جوج ديال لي دروات داكوغ اللي قلنا شنو هي ليكواسيون ديال ان دروات، هي واحد العلاقه ما بين واحد الاكس وواحد الاي. شفنا ان كاينين دو ميثود، كاينه لا ميثود دو سبستيتيسيون يعني التعويض، كنمشي نعوض مثلا في المعادله الاولى كنعوض اكس بواحد، نمشي نلقى القيمه ديالو بدلاله اي ونجي نعوض هذاك الاكس في بعض الشباب جايين معطلين. Ils doivent activer leur micro, d'accord. شباب هاكم حيت نبقاو نقولوا التوقيت مثلا 11 راه خصك 11 كل قسم تكون فتحتي التليفون واجد. السبب ديال الله دابا ياكتيفي الميكرو ديالو. إلا هنايا باش ندوزو لا ميثود غرافيك ولا باش ندوزو يعني لا سوليسيون كيفاش نعطي لا سوليسيون ديال ان سيستيم غرافيكمون. اول حاجه خصني نعرف شنو هو لو سيستيم، شنو كنعنيو بلو سيستيم. دونك لو سيستيم قلنا هي واحد العلاقه اللي كتربط ليا جوج ديال لي دغوات، داكوغ، هي واحد العلاقه اللي كتربط ليا جوج ديال لي دغوات. وفي لي دغوات شنو هما العلاقات اللي كتربط بيناتهم؟ لي دغوات في لو بلون اون جينيرال جوج ديال لي دغوات عندي سوا هاد لي دو دغوات يكونوا متقاطعين سوا هاد لي دو دغوات يكونوا متوازيين، داكوغ. دونك عندي جوج ديال لي ريلاسيون ما بين لو دغوات سوا يكونوا متقاطعين سوا لي دو دغوات يكونوا متوازيين. سي حنا دابا نورمالمون شنو كنديرو في لو سيستيم؟ فاش كنقول لك ريزودغ هاد لو سيستيم اللي كنعطيك راه سي بحال كنقول لك سير شوف ليا واش هادوك لي دو دغوات واش راهم متقاطعين ولا راهم متوازيين. راهم متقاطعين يعني بيناتهم واحد لو بوين دانترسيكسيون فوقاش الا كان عندي لو سيستيم عنده اون سوليسيون يعني عندي ان بوين دانترسيكسيون. دونك عندي هنايا اون سوليسيون يعني راه عندي ان بوين دانترسيكسيون. الا ما كانش عندي لا دغوات ما عندها حتى شي سوليسيون، شنو كيعني ليا هادشي؟ كيعني ليا ان لي دو دغوات راهم ما كاينش بيناتهم شي بوين دانترسيكسيون. يعني في هذاك لو كا هي فاش تلقى المجموعه الفارغه، داكوغ، لونسومبل فيد. دونك فاش كيقول ليا مثلا montrer que deux droites elles sont
يعني elles sont يعني بيناتهم عندهم ان بوين دانترسيكسيون او لا ما عندهم حتى شي بوين دانترسيكسيون. هذا تيعني على حساب لي سوليوشن ديال لو سيستيم ديالي. داكور. دونك غادي نحاول نشوف دونك نحاولوا نديروا لا ميثود graphique, la résolution par la méthode graphique. مثلا soit le système suivant 2x plus y égale 2, x moins y égale 2. داكوغ. غادي نحاولوا نديروا هاد يعني نخدموا على هذا، نحاولوا نديروا لا ميثود graphique. داكوغ. نحاولوا نخدموه بلا ميثود graphique. دونك لا ميثود graphique اشنو كندير في لا ميثود ولا لي زيتاب اللي تنديرو في لا ميثود graphique؟ سي اول حاجه هاد لو سيستيم هذا اللي عطاني خصني نرجعو سو فورم دي زيكواسيون دو دروات. داكوغ. دي زيكواسيون ريدويت ديال لي دروات. يعني هاد لو سيستيم ديالي خصني نمشي انا نرجعو مثلا ليكواسيون الاولى هي نسميها ليكواسيون واحد، هادي نسميها ليكواسيون جوج. دونك ليكواسيون الاولى خصني نرجعها على الشكل ديال ايكواسيون ريدويت. شنو هي ليكواسيون ريدويت؟ قلنا ليكواسيون ريدويت هي اللي كتكتب ليا على الشكل ديال y تساوي mx بلس واحد العدد b. دونك غادي ناخد لا بروميير ايكواسيون، غادي نشد انا لو y ديالي عندي شنو y شنو غيساوي ليا؟ غتساوي ليا 2x. هاد 2x غادي نرجعها للجهه الاخرى غترجع موان 2x. داكوغ. بلس 2. داكوغ. دونك جوج راه بقات بلاصتها بلس 2 موان 2x رجعتها للهيه. عندي لا دوزيام عندي موان y كتساوي غادي نرجع x للطرف الاخر غادي ترجع ليا موان x بلس 2. لو بروبليم اللي عندي هنايا في هاد ليكواسيون الثانيه ما خصهاش تبقى بموان y، حيت موان y ماشي ليكواسيون ريدويت ديال اون دروات، خصني نرجعها بلس y. داكوغ. دونك باش غادي نرجعها بلس y غادي نضرب هاد المعادله كلها فوا موان زا. دونك شنو غادي ترجع ليا ليكواسيون ديالي؟ تولي سد y est égal à x moins 2. فوالا. دونك غادي نضربها في موان زا. دونك الاولى غادي تكون هي موان 2x بلس 2. لا دوزيام غادي ترجع ليا هي y ايكال x موان 2. يعني هذه كلها ضربتها فوا موان زا. موان زا في y سي y، موان زا في موان x هي بلس x، موان زا في 2 هي موان 2. داكوغ. هاني لقيت دابا لي زيكواسيون ريدويت ديال اون دروات. لا دوزيام ايتاب. دونك هذه هي لا بروميير ايتاب. داكوغ. لا بروميير ايتاب هي انني نرجع كما قلنا عندي ان سيستيم عطاوه ليا نرجعو سو فورم دي زيكواسيون ريدويت. اون فوا كنرجع لو سيستيم ديالي سو فورم دي زيكواسيون ريدويت كنمشي نرسم. دونك لا ميثود غرافيك هي اللي كتعتمد على الرسم. دونك غادي نمشي نرسم ان روبير و بيان سور باش نرسم هاد لي دو دروات هذا غادي نسميه مثلا دلتا وهذا غادي نسميه لا دروات دي مثلا. داكوغ. دونك هاد لي دو دروات غادي نمشي باش نرسمهم بيان سور خصني ندير قلنا طابلو دي فالور. غادي نديرو طابلو دي فالور ديال دلتا و طابلو دي فالور ديال دي. دونك فوالا ها هو لو بروميير طابلو دو فالور غادي ندير فيه x و y. ناخد دو بوين هذا بالنسبه لدلتا. داكوغ. دونك غادي نعطي باش نلقى ان بوين ا و ان بوين بي بالنسبه لدلتا غادي نشوف ليكواسيون ديال دلتا سيتادير في ليكواسيون ا الا عطيت الاكس نعطي الاكس مثلا 0. كنحاول دائما نعطي دي بوين اللي هما ساهلين. الا عطيت الاكس 0 في لو بروميير بوين شنو غادي يعطيني y غتعطيني 2. داكوغ. تري بيان اللي متبع معايا مزيان. دونك غادي نحاول نعطي الاكس دابا باش نلقى لو دوزيام بوين غادي نعطي الاكس واحد. شحال غادي نلقى؟ غادي نلقى y غادي نلقى فيها 0. داكوغ. دونك هادو هما لي دو بوين ديالي. لي دو بوين ديالي انا غادي نحاول نمشي نمثلهم في يعني في شكل. لو بوين ا شحال هما لي كوردوني ديالو؟ عنده 0 2. دونك 0 هو لو بوين او. دونك 0 2 في y غادي نحسب 2 في y ها واحد جوج. دونك غادي نطلع جوج ديال الدرجات. في هاد لو بوين هنايا هذا هو لو بوين ا. داكوغ. لو بوين بي سي عندي واحد في x. دونك غادي نمشي ل x غادي نمشي واحد وفي y عندي 0 يعني غادي نبقى سور لاكس او x. هذا هو لو بوين بي. داكوغ.
et je trace alors la droite ديالي اللي سميناها la droite delta. D'accord, كنرسم la droite delta ديالي. Très bien, donc هذه la première étape. La deuxième étape غادي نمشي ندير les tableaux de valeur ديال la deuxième droite باش نرسم la deuxième droite. Donc غادي ندير tableau de valeur aussi ديال donc voilà غادي ندير tableau de valeur هذا le x وهذا le y وغادي ندير bien sûr deux points différents. هو نسميها le point C pardon نسمي هذا le point C وهذا نسميه le point D. donc غادي نمشي نعوض دابا فين في la deuxième équation في y كتساوي ليا x moins 2. d'accord, donc في x moins 2 غادي نعطي x غادي نعطيه 1 إلا عطيت x 1 غادي تعطيني 1 ناقص 2 هي ناقص 1. d'accord, نعطي x نعطيه 0 x نعطيه 0 غادي تعطيني في y تعطيني moins 2 ونمشي نرسم هاد لي دو بوين. سي شحال عنده 1 في x وعنده moins 1 في y. donc ها هي 1 وها هي moins 1 في y. donc le point C هو هذا. d'accord, le point C هو هذا. le point D عندي 0 في x وعندي moins 2 في y. donc 0 في x وعندي moins 2 ها هي moins 1 moins 2 في y. donc هذا هو le point D. et je trace la droite ديالي. دابا غادي نرسم la droite اللي كدوز من هاد لي دو بوين من C et من D. وهاد la droite شنو سميناها la droite D. d'accord, donc غادي فوالا غادي نتراسي la droite ديالي. وشنا هي la solution دابا ديال le système. la solution ديال le système سي هو le point d'intersection اللي غادي نلقى ما بين هاد les deux droites. d'accord, et donc graphiquement شنا هي la solution ديال la droite هي هاد لو بوين هذا هاد لو بوين d'intersection بيناتهم. d'accord, donc la solution ديال la droite ديال le système هي هاد لو بوين اللي رسمناه هنايا. غنمشي نقرا x ديالو شحال ونقرا y ديالو شحال وهذيك هي لا سوليسيون ديالي. عاش الا رسمت يعني خصني نرسم الشكل مضبوط في لا ميثود غرافيك. خصك ترسم الشكل مضبوط باش لا ليكتور ديالك ديرها مزيان باش لا ليكتور يعني ديال هاد الاكس مع الاي ديرهم مزيان. جو سي با هنا مثلا ما نعرف واش غادي نلقاو هنايا. نلقاو يمكن 3/2 واقيلا 1.2 وهنايا نقدروا نلقاو 1/2. ما عرفتش انا غير عطيت حيت الرسم عندي ماشي مضبوط مزيان دونك عندي 3/2 مع -1/2. تقدر تكون هذه هي لا سوليسيون. اللي تيهمني هما ان لي دو دغوات راهي سون يعني بيناتهم واحد لانترسيكسيون عندهم ان بوين دانترسيكسيون سيتادير لو سيستيم راه عنده اون سوليسيون. دونك هذه هي لا ميثود غرافيك الشباب. واش كاين شي واحد عنده شي سؤال في هاد لا ميثود غرافيك؟